أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يفتح عليك. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. جميل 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 جميل. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا بسم الله الرحمن
إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. فنان ما شاء الله شيخ عيدي ما شاء الله. وكواعب أترابا. نعم الجمال ما شاء الله. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. كده كده ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ما هذا الجمال ما هذا الجمال يا شيخ شعباني. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جميل جميل شيخ عيدي ما شاء الله بارك الله في عمرك صوتك وجمالك. بسم الله الرحمن الرحيم. حلاوة حلاوة. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. يا ليت. سبحان الله سبحان الله. ما هذا الجمال والله. جميل جميل. اللهم زد فزد. لا حول ولا قوة إلا بالله. وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. من مزامير آل داود ما شاء الله. الله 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 اللهم زد فزد. طال الله عمرك. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. يوم يقوم الروح والملائكة
إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا سورة الصحاح إنا أنذرناكم عذابا آية عزيزة إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم يرمي البصر لازم إنا
صدقي صدقي. إن